بك ما بدأنا. ما شاء الله شيخ. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. يوم تطوى السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. ما شاء الله. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده. ما شاء الله. وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الله أحد أحد الله الصمد الصمد لم يلد الصمد لم يلد ولم